اي مواطن مغربي ما يهبطش راسو، كما كان المسؤول وكما كانت الرتبة ديالو، السلطة ديالو. راه ما غير رباعه ديال الشلاهبيه والصفاره. شتي ملي كتسكت وكتهبط راسك، كيديروا فينا المسؤولين ما بغاو، وباش ما نتوما كتسكتوا كيطحنوا فيكم. ها هما المحلات مشاو لكم هنايا، داوهم السياسيين وداوهم الاقارب ديالهم وداوهم الناس اللي كيحموهم، وانتم جالسين سادينهم سادينهم. حنا يشدوهم وكاين يحلوهم. سادينهم لان عارفين غادي يبيعوا ويشروا فيهم. كيبيعوا الساروت، كتساو تصلح السوق. والسيد عامل عمالة إنزكان آيت ملول، راه المواطنين كيوصلوا لكم رسائل، راكم كتحملوا العواقب على هذا الشيء اللي كيوقع. حنا جينا باش نصوروا المشاكل اللي كتعيشوها هنا في هذا السوق النموذجي في القليعه. الا كان ممكن راه غادي تدوي معنا وغادي تدوزي في القناة ديالنا. راكم كتشحنوا الشارع المغربي بهذا الشيء ديالكم. المسؤولين السياسيين عندهم محلات تجارية وعند الاقارب ديالهم وعند النساب ديالهم. سادينهم ماشي حلينهم. حسب الشهادات ديال التجار اللي كيحسوا بالحقره، ناهيك عن البنية التحتيه. هذه رسالة موجهة للسيد عامل صاحب الجلاله على عماله إنزكان آيت ملول. المحلات ديال المبادرة الوطنية للتنمية البشرية اللي دارها سيدنا الله ينصرو اغتصبت واستحوذ عليها الرؤساء وعائلة الرؤساء ومن يحيطون بالرؤساء ونواب الرؤساء. اللهم اني قد بلغت. وجمعنا معنا تشوفوا الشوهه الكبيرة. المهم اللي بغى يجي للسوق ديال القليعه يجيب معاه الفلوكه باش يقطع يدخل للسوق. واصلا شكون هذا اللي غادي يدخل للسوق؟ لان السوق ميت، وللاسف حتى التسوية ديال العقار ما نعرف فين وصلات. الا بغيت تدخل لهاد السوق اش خصك؟ خاصها باخره ولا شي bateau هنايا. الله يعفاك. واش دائما اخويا هاد المعاناة هكا دائما؟ ما كانتش كتبيع. اجي اجي دخل السوق النموذجي اجي. زيد تقدع عندنا، زيد، مرحبا، درهم باطيشه درهم. اذا للاسف هذه مدينة القليعه وهذه اسواقها النموذجيه. اما بالنسبة للمسؤولين فلا حول ولا قوة الا بالله. راه مازال بلادنا ما كتحاسب المسؤولين. هاد الناس هادو راه خصهم يكونوا خلف اسوار السجن. هاد المسؤولين اللي خرجوا على المغرب وخرجوا على المبادرة الوطنية للتنمية البشريه. الا بغينا نزيدوا بهاد البلاد للقدام. للاسف انا ما قدرتش نمشي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوة، الأخوات، تحياتي لكم. نتواجد بمدينة القليعة وسوق نموذجي آخر، المبادرة الوطنية للتنمية البشرية. للأسف والله العظيم إلا ضرني راسي. السيد أبو الحقوق عامل صاحب الجلالة على عمالة إنزكان آيت ملول، واش ما كدير جولات؟ ما كتحس براسك بانك كتمثل صاحب الجلاله؟ الرعاية ديال صاحب الجلاله كيتكرفصوا. المبادرة الوطنية للتنمية البشرية اللي كيرعاها صاحب الجلاله حفظه الله كتكرفص. انت جالس في البيرو ديالك، السيد الوالي جالس في البيرو ديالو، جميع رؤساء المصالح جالسين في البيروات ديالكم، ما كتشوفوش شنو كيوقع للمواطنين. لا اله الا الله. كينقط هذا الشيء. وهي شوف الميكا، انا دايرة غير الميكا، ها الميكا راه زاد الطبلة تكون باش الميكا راه كتعمر، كيعاود يلعب الماء ولا كيتكب عليا. يعني ان الاغطيه اللي درتو نتوما ما كانتش في المستوى، والمواطن مسكين كيدير الميكا باش يحمي نفسه من التساقطات المطريه. هاد الإنام ما ركبوش فينا فوق السطح، ما يدخلوا علينا الشتا، زيد يمشوا الشتا. كلشي هاد البلايصات. كلشي السوق مركون، كلشي مركون. يكون خير لالا. هاد الشيء هذا غير باش تعرفوا واحد القضية. خير. هاد الاسواق النموذجيه راه دارتها المبادرة الوطنية للتنمية البشرية برعاية صاحب الجلاله حفظه الله. هاد الشيء علاش وصاكم سيدنا الله ينصرو. ما كتشوفوش شنو كيوقع في الاسواق النموذجيه. شحال تقريبا عند هاد السوق هذا؟ 2008. من 2008 والبنية التحتية لا زالت مهترئه. القنوات ديال الصرف الصحي ماشي في المستوى. القوادس دوك القدام ديال السيما، فين مشاو الفلوس ديال الدولة؟ فين مشاو الفلوس ديال الشعب؟ ها هما الحرايفيه مساكن كيتكرفصوا. راه السكواد ديالنا حنا المواطنين، السكواد ديالنا هو اللي خلى المسؤولين يديروا فينا هذا الشيء، رغم بانهم كيأدوا الواجبات ديالهم، الى ان هناك تجارة اخرى عشوائية تزدهر في جنبات هذا السوق، مما يؤدي الى الكساد. كاين بزاف ديال الحوايج اللي هما داروا بدون مقاربة تشاركيه، وقعنا فيها في المشاكل، وحنا اللي كنأديو ما الثمن. كيتصنتوش لكم ما نهائيا. وحنا اللي كنأديو الثمن. كاين اللي عنده 23 مليون، كاين اللي عنده 9 الملايين، كل واش عنده. البسيط داك البسيط عنده واحد 4 الملايين، منين غادي يجيبها؟ والسوق ما خدامش. السوق ما خدامش. السوق ما خدامش، فيه كاين واحد الكساد يعني عارم. ولكن النهار الاول علاش دار هذا الشيء؟ علاش دار هذا؟ راه فلوس ديال الدوله. اي، هذا الشيء راه دار على اساس باش يخدم، ولكن اش اللي قتل السوق؟ قتلوا الناس اللي جاوا مثلا داروا اسواق اخرى، اسواق عشوائيه، كاين ثلاث، كاين الاربعه، كاين الجمعه، كاين اسواق اللي هي يومية حدا السوق. هادشي عشوائيه. عشوائيه. اذا كلشي عشوائي. هذه شوف، العشوائية هي إذا اللي قتلت السوق. بلاتي، الاسواق العشوائية خاص السلطه ديال مدينة القليعه تدخل على الخط، هي اللي خصها تحميكم. هذاك الشيء اللي كاين. السلطة هي اللي خصها تحميكم، والمجلس الجماعي هو اللي خصو يحميكم. كاينه العشوائيه، زائد المحلات كاملين مسدودين، وهاد المحلات ما عرفناش ديال من. الجزاره كانت لداخل. تحولت خرجت لطرق برا. قانونية ولا غير؟ هكاك عشوائي داك الشيء. عشوائي. زائد مالين الخبز كانوا لداخل، خرجوا على برا، داروا لهم واحد البريكات، داك الشيء اثر على السوق. هذاك التغيير ديال الانشطة اثر على السوق 100%. انا نقول لكم راه الدولة كتعطيكم الحق ديالكم، الملك كيعطيكم الحق ديالكم، ولكن السكوات ديالكم، شتي ملي كتسكت وكتهبط راسك كيديروا فينا المسؤولين ما بغاو. والله الا مشكلة هذه. شوفوا شنو اكتشفنا في هذه القضية ديال الاسواق النموذجيه في منطقة القليعه، ان التجار كيقولوا باللي كاينين محلات مسدودين تابعين لشي ناس من العائلة ديال الرئيس ديال الجماعه، وهذا الشيء راه ماشي معقول. باقي من الرئيس الاول، من الرئيس الاول. من الرئيس الاول، وهذا الرئيس ديال دابا حتى هو الرئيس الاول، الرئيس الثاني، والنواب كذلك. هذه راه فضيحة وجريمة في حق المشاريع الملكيه، في حق المبادرة الوطنية للتنمية البشريه. الميزانية هما رقعوها، الترقع اللي داروا ليه، هاي الترقع اللي داروا ليه. رقعوه من هنا. الميزانية هذه هي الميزانية اللي حسبوا لينا ديال الحزب. ميزانية ديال الترقاع. قال الترقاع. اصلا من الاول ما صوبوهش مزيان، اصلا من الاول كاين النهب وكاين تصفر. واش كان شي قزه كينزل قدام كون في شي سوق مترو فوق الطبلة. مترو. ضغط الحال سخون كيكون الحلا. واش دائما هذه الحالة هذه؟ ديما دائما هاد هاد الشيء. الا كانت الحرارة ديما كاين. راه تحرق هنا، كان وقت البرد راه الشتا كتصب عليهم هنا. كما كتشوفوا المراحل ديال السوق النموذجي، الحالة ديالهم، والماء كيخرج على برا، ولكن ما بغاوش يتجاوبوا مع التجار ويصلحوا هذه الكارثة هذه. السلام عليكم خويا، بخير؟ اشنا هي المشكلة اللي كاينه؟ مرحبا وسهلا خويا. السوق نموذجي ديال مرحبا، القليعة. مرحبا. مدينة القليعه، قال لك هذه حضاريه. شوف اخويا، هاد الناس هادو، هاد السواق اللي دايرين هادو، ما بغاش هاد المدة ديال 5 سنين، حل واحد المدة عاوتاني عاود سدها، هو نفس المشكل تا هو. كيقول لك اسيدي بلا غادي يصلحوا هاد البلاصه، بلا غادي يصلحوا هاد السوق ويصلحوا المكان ديال الحوت. ما عمرها تصلحت. عمرو تصلح. كاين غير الوعود، صافي، الوعود الوعود. هادي باش شهر شهرين غادي نجيو نصلحوا نصبروا، هادي معانا هادي، كنخرجوا على برا، يجي القايد، تجي السلطة المحلية تدي لنا رزقنا، تدي لنا الكراس ديالنا. السلطة المحلية ملزمة باش تحميكم وتنظمكم، لان هذه مشاريع ملكية ديال سيدنا الله ينصرو، ما كاين لاش يجي شي واحد يلعب فيها. هذيك الخدمة ديالهم تيديروها، ولكن هاد الناس هادو كيديروا الخدمة ديالهم وهادو تاهم يديروا الخدمة ديالهم. حنا نخدموا والناس السلطة تيدير الخدمة ديالها. كنتمناو خير ان شاء الله. الوالدين، هادشي اللي كاين. راه حنا واش إن شاء غنقول لك؟ الله. الكلمة الاخيره، عينا عينا ما ندويو. هاد الناس اللي كيقولوا راه كيقولوا التهديبه راه ديما، والله حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. جوج محلات بالنمره واحده، 179 179. 179 179. وكاين هذه الثانية هي 178 178. الا كان شي قانون كتضبطوا المحلات بالنمره واحدة يقولها لينا، ولا كان هو مخليهم حتى شي عائلته، هادو ما كيدوزوش في المزاد، ما عمرنا ما هكا. شفناهم في المزاد. هكاك ما عرفتهم كاع شكون اللي ما عرفناش غيستافد واش منهم. تكراو ولا ما تكراوش ولا باقيين هادو شبح. هاد الجوج هادو ها. وقلنا لهم واحد المرة وجاو خربقوا لهم منها، ما جيت تشوفها، مسحوها، كانوا جدوها. هذه مسحوها وعاود ثاني. عاود ردوها ثاني كما كانت. كنحيي الساكنة ديال مدينة القليعه، كنحيي التجار ديال مدينة القليعه على الجرأة ديالهم وعلى الغيرة ديالهم. وعلى انهم استقبلونا بوجه مكشوف باش يفضحوا الفساد ديال المسؤولين اللي تكرفسوا على المدينة ديال القليعه وتكرفسوا على الناس ديال القليعه.